اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى
وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى
آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد وعلى آل سيدنا محمد غفل عنه الغافلون يا أرحم الراحمين